احسن نص فول في مصر. فولي من غير اي حاجه. ده حرفيا من غير كيس ولا اي حاجه. السندوتش ده طعمه حلو، فالبيه خاص وفالبيه خيار. دي عربيه الفول عكس السندوتش الاولاني، عنده البتاع نصاص فجبنا منه سندوتشين ومدينا المخلل. والله بيحط التاني أي حاجة. مديهولنا من غير كيس، ده رماهولي كده. بقول له عايز واحد فول، راح في الديل بتاعه وراح لففها لي اللي خد. عربيه حلوه. العربيه الفول تضرب الاولاني، بس ده فالبيه كمون زياده يعني، ده شطه كده خفيفه يعني، حتى بص. بس هو الفول في دي طعمه احلى. لا هو فعلا الطف، والعيش انشف كمان، ماسك نفسه اكتر. التاني اتهرى خالص مننا، الشامي اتقل نفسه واتخن. بعده مدينا مخلل برضه بس يعني مش في كيس، نفسه ليمون كتير الليمون كتير ده حاجه حلوه، بس هو ما نفسه الفول نفسه طعمه مش اعلى من التاني. مديهون. ده هو جايبه اصلا نص فول، لا قطع منه حته. هو الفول ده كلف على طعميه كده ليه؟ حاطين زيت طعميه فيه ولا ايه بجد؟ كل طعميه بدل فول. هو ايه ده؟ طعميه. بس انا حاسس بحاجه مش عايز احسها. سكيب مش هقول رايي. بسم الله. والله بحاول استجدع. طب استنى، العيش طعمه حلو. الله ينور، احنا رايحين ريفيو العيش. مثلا ده اغلى واحد فيهم. مين احسن نص فول البادجت؟ انت فاهم هي. احسن ربع شاورما. بص هي كده كده مش هنقول الاماكن. ده كده كده قصة سر. كان معانا 4 مطاعم وعربيه فول. عربيه فول رقم 1، بس هي فالبيها ايه كمون زياده، فالبيها ندعت شط مع اننا قايلين له مفيش شط. دي المطعم اللي كان هناك الأولاني. ايه، كان الكرابيكي. كان تاني اغلى واحد. تالت اللي هو كان البغل، كان برضه طعمه حلو. 4 و5 ما نقولش عليهم لان الصراحه واحد معمول بزيت طعميه وش، لان انا دقت الطعميه في الفول ما دقتش فول. طب والله كنت بجيبه في رمضان كان طعمه حلو. آه. هو ومزاجه بقى يعني على الله. رقم 5 هو هيفضل رقم 5. ايوه تمام، ده كده ترتيبهم. اقفل على كده ايه.